يا الله، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم حبيت أشارك وياكم تجربة من تجاربي. أنا مرات أسوي لكم قصص على ناس ناجحة فاشلة، بزنس، عمل. اليوم على تجربة من تجاربي، هي فشل صغير بس الحمد لله والشكر تلاحقت له وصلحت له. صلحته. الموضوع هو الفشل بالتجارة. واحد من أسباب الفشل بالتجارة إنه أنت يصير عندك فشل بالتجارة، وش تسوي؟ تقنع نفسك إنه هذا صحيح، يعني عندك غلطة وتستمر على الخطأ، تقول لا هذا صحيح. مثلا شنو صار عندي؟ قبل حوالي 3 اشهر، يمكن 3 اشهر دخلت على شروة. الشروة كانت 30 طن من البضاعة، 30 طن. أنا جبت أول مرة كمية من عندها بداية وبعتها، فبعدين ردت اشتري الكميه كلها. نصحني واحد من الموظفين، ابو حسين، الموظف المحاسب اللي عندي تعرفونه كله، ابو حسين الساعدي. فنصحني قال لي ياسر لا تشتريها، كميه كبيره لا تشتريها. قلت له لا اشتريها. قال لي لا تشتريها. قلت له اشتريها. حتى محبوب هم نصحني، قالوا كميه كبيره. قلت لهم لا اشتريها تنباع، مصر. انا ذاك الوقت نسبة التأكد عندي تقريبا شي 60% متأكد تنباع، مو 100% ولا 80%. مرات انا عندي شروات 80% 90% متأكد. يعني مثل هسه انا مشتري شروة 600 ألف زوج أحذية، اشتريتها زوج بدولار، هاي متأكد منها، ترى أنا اشتريتها. أعرف حتى تقريبا، يعني الرزق بيد الله، تقريبا إيش قد راح أبيع بالشهر وإيش وقت راح تخلص هاي البضاعة. مرات الشغلة ما متأكد منها، فأنا كنت متأكد 50%، لكن أنا مصر هيك، يعني خلاص مصر. صار عندي شلون يعني شلون دافع بداخلي يقول لي لا ياسر لا تقدر وتبيعها وهاي، فصريت. المهم رحت اشتريت هاي الكمية كلها، اشتريتها ضحك اشتريتها خليتها بالمستودع، بعت من عندها ربع الكمية، وثلاث ارباع الكمية بقت عندي لمدة 3 اشهر او شهرين. الحمد لله وشكر هسه انباعت كلها، بس بقت عندي خسارة تقعد في الشيء اللي حبيت اوضحه شنو؟ انا بالنسبه البضاعه طبعا اشتريتها ب 45,000 دولار، نامت بالمستودع. ليش نامت؟ هسه انا اقول لكم. بالمستودع مالتي بالمخزن بقت شهرين او 3 اشهر، اخذت مساحه بالمستودع، واخذت مساحه بالمستودع، وايضا فلوس نايمه، فهذا يعتبر فشل. بالنسبه لي يعتبر فشل، مو فشل كبير. ليش؟ لان الحمد لله وشكرا عندي فلوس وعندي مستودعات، لكن اثر علي. عرفت شلون؟ اثر علي، فيعتبر فشل. المهم بس انا بالنسبه لي مو متكبر واتكبر واقول لا، ويسمونه يكابر مو متكبر. اللي كابر يعني هو فاشل ويقول لا صح انا صح. لا، هذا ما سويته. ليش سويت هذا الفيديو اني؟ حتى اقول لكم صار عندي هذا الخطأ وصلح هذا الخطأ الحمد لله والشكر، قدرت ابيع البضاعة. لكن حرامات لو هذا المبلغ مستثمره بغير بضاعة، او لو جايب من هاي البضاعة كمية قليلة، كان اول شيء ما يعني صار عندي حجم بالمستودع، واول شيء ثاني شيء ما تنام عندي هاي الفلوس 45,000 دولار، نامت لمدة شهرين، ممكن كان استفاد من عندها بغير شيء. فهنا انا راح انوه على نقطتين. النقطة الأولى أنه إذا صار عندك فشل وأنت مستمر على فشلك، تقنع نفسك بأنه هذا صح. هذا أسباب من أسباب الفشل بالتجارة، مو بس بالتجارة، على مستوى الحياة هواية. مرات إنسان مثلا أنه مثلا أنت تريد تتزوج فد بنت مثلا. أنا مرة صارت بي، نصحوني، عرفت، أجنبية هنا بالصين، نصحوني قالوا ياسر لا ما تفيدك كذا كذا كذا، بس أنا مصر. بس الحمد لله شكرا لحد ما بعدين تفرشكت الموضوع، خرب يعني ما صار. عرفت شلون؟ فمرات واحد يقنع نفسه انه هذا الموضوع صح صح صح، بس هو بداخله يعرف انه هذا الموضوع مو صح او خطأ. هذه النقطة الأولى، انه لازم انت اذا حسيت هذا الموضوع خطأ ما يخالف. هسه انا موضوعي المشكلة مالتي صارت خلال 4 اشهر، وبعدين قلت لا انا خطأان، رجعت شوي اللي ورا، خليت الموظفين هم يصلحون الموضوع، والحمد لله والشكر قدروا يصلحون هذا الموضوع. عرفت شلون؟ يعني هاي بس مرات ناس تبقى سنة سنتين ثلاثة على نفس الخطأ. مثلا هو مفتح واحد مشروع، المشروع يخسر يخسر يخسر، هو يقول لا مشروعي ناجح، لا لين ماكو انترنت ضعيفة، لا لين فلوسي قليلة، لا لين كذا لين كذا، يبقى يبرر لحد ما مثلا هو خسارته فد 1000 دولار، لحد ما تصير خسارته 10,000 دولار، بعدين ينجبر يغلق مشروعه. عرفت شلون؟ فأنت شوف مشروعك صح، تتعب تصبر تمشي عليه. اذا حسيت مشروعك الطريق اللي ماشي بيه مو صح، لازم توقف عند حدك، بيوم واحد توقف خلاص. عرفت شلون؟ المهم هاي النقطة الأولى. النقطة الثانية والنقطة هي المهمة، انه الانسان مهما سقط يرجع يقوم. شلون؟ فشلت بهاي التجارة،
او هاي المره فشلت، مره ثانيه احاول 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 حتى لو صعبه، حتى لو انا مره من مرتين ثلاثه سابقا نزلت لكم اياها بالفيديوهات، مره خسرت كل ما املك، كل شيء كل شيء خسرت، عرفت شلون؟ كل شيء صفر. يعني اليوم انا صاحب تجاره ومحل وموظفين عندي، والله ورا اسبوع او 10 ايام اشتغلت عامل عند واحد جاري بمبلغ كلش بسيط، بس ما قعدت يعني خلاص، واشتغلت عامل ورجعت بنيت، عرفت شلون؟ ولا تقول انت ماكو شغل، لا مو ماكو شغل، بس اكو شغل سهل واكو شغل صعب، الناس كلها تحب الشغل السهل، الشغل الصعب موجود بكل دول العالم، مو ماكو شغل. فهذه النقطتين اللي حبيت اكد عليهن. يعني انت النقطه الاولى انا شرحت لك النقطه الاولى، اذا عندك فشل رسن انت حاول توقف الفشل وتقول خلاص هذا المشروع مثلا مو ناجح. اذا صارت عندك انت يقين هذا مشروعك مو ناجح، اما اذا انت حساباتك تقول لك انه المشروع ناجح، ماكو مشكله، تتعب شويه وبعدين ترجع تصلحه. النقطه الثانيه قلت لكم عليها، انت اذا توقع ماكو مشكله، مو عيب، بس العيب اذا انت تصر على خطأك. يعني انا هسه هذا الموضوع صار بي، اشتريت هاي البضاعه والحمد لله والشكر ما خسرت بيها، يعني ما خسرت بيها ماديا، بس تعتبر خساره لان الفلوس نامت، بس تعلمت من هذا الدرس. يعني انا هسه انصح نفسي واشارك وياكم التجارب مالتي، فتعلمت من هذا الدرس، مره ثانيه مستحيل اكرره، عيب علي اكرره. ليش عيب علي؟ يعني انا حاليا هذه نار خليت ايدي وانشويت، اجي مره ثانيه اخلي ايدي بالنار، ما يصير. المؤمن لا يلدغ من الجحر مرتين، يعني هي افعى ولدغتني مره مرتين ثلاثه اربعه، ما يصير، عرفت شلون؟ الهام تقول لي خامسه، لا هاي صحيح صراحه، اسويها 100 مره. اسوي 100 مره؟ لا الهام فضحتينا، بدنا نسوي فيديو ننصح العالم. راسك مثل الحجر. راسي مثل الحجر يابس، صحيح انا مرات يعني، بس انا هسه اعترف بخطأي انه هذا الشغله اللي سويتها هي مو صحيحه، خطأ، وشكرا للموظفين اللي نشروني. مرات واحد يقول لك انا مدير، ليش شو تقولي؟ قلت شكرا للموظفين اللي نشروني. مو نشروني يعني نصحوني صراحه. فمرات واحد شنو يكابر يقول لك انا مدير، ليش اسمع الموظفين؟ لا ليش؟ هو المدير، او يقول لك انا رجال ليش اسمع كلمه زوجتي؟ اذا كنت مدير واذا كنت وزير واذا حتى رئيس دوله واذا كنت يعني النصيحه مرات تاخذ نصيحه من طفل صغير جزء يقول لك كلمه كبيره تقول اي والله هذا صح، زوجتك مرات تنصحك، امك ابوك، ليش استمع النصيحه؟ استمع النصيحة او خليها بعقلك وشوف هاي النصيحة هل هي ممكن تشتغل عليها او ما ممكن تشتغل عليها. انا حبيت اسوي لكم هذا الفيديو حتى اشارك وياكم التجارب اللي تصير بحياتي المهنية بالصين، فشنو يصير بي انا دائما اشارك وياكم. طبعا مو بس هاي، انا اشارك وياكم قصصي وقصص هواي ناس ناجحين، وعندنا بعدين قصة شخص مغربي نجح بالصين من اللا شيء، انتظرونا ان شاء الله، وكتبوا لنا بالتعليقات اذا تردون ننشر لكم اياها. شخص من الصفر حاول الانتحار، راد يموت اكثر من مرة وبعدين رجع صعد، وهسه ما شاء الله من اكبر التجار بالصين. وتحياتي لكم، ولا تنسون هاي النقطتين جدا مهمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.